سلام البنات، لاباس عليكم؟ اليوم جبت لكم واحد الوصفه ديال الكحه او السعال. يعني في هاد الوقيته بزاف الناس يعانيو من هاد الكحه ومن هاد المنزله، هاد البرد. آه، وخصوصا في الليل هكا ما تيجيكش ما صافي فاش تسخن تتبقى تكح، ما تيبغيش يجيك النعاس بالكحه. والكحه خاويه هي اللي صعيبه. هاد الوصفه اخواتي غادي تنفعكم. غتاخدوا الكمون. الكمون ما كاينش اللي ما عندوش الكمون وزيت العود. يعني زيت العود راه مزيان، خلاص كديروا يا مع الكمون يا مع الثومه شريحه. مزيانين للكحه. المهم هاد الوصفه هي ديال الكمون. تاخدي معلقه ديال الكمون وديري عليها معلقه ديال زيت العود، وتبقاي هكا في الليل تشربيها. تشربي ديك المعلقه سواء انتي ولا الوليد الصغير ولا اللي كان. تشربي ديك المعلقه وتنعسي، تغطاي مزيان وتنعسي، او لا بغيتي ديريها بالنهار مهم ما تخرجيش للبرد غادي ديريها وغادي تنعسي، غادي تغطاي وتنعسي. المهم تتخلطوهم وتتشربوهم. انا هنا درت جوج معلقات صغار ديال الكمون، ودرت عليهم جوج معلقات ونص اولا ثلاثه ديال المهم ها هي فاش تخلطوها وتشربوها هكا في الليل كما قلت لكم، في الليل او لا بالنهار. المهم نتوما في الوقيته اللي تشربوها تغطاو مزيان وصافي. بالنسبه للمراه الحامله انا ما تنصحهاش بها حيت راها سخونه، الكمون سخونه. يعني راه خصها تاكل الكمون بواحد النسبه اللي قليله، ما تكترش فيها، وهكا معلقه ديال الكمون راها كثيره بالنسبه للمراه الحامله. اما الوليدات الصغار وهذا مزيانه ليهم، او الكبار. كنتمنى اخواتي انكم تلقاو الراحه ديالكم على هذه الوصفه. واللي جرباتها وعطاتها النتيجه في ديك النهار ترجع التعليق وتكتب لي بانها لقات راحتها وشي دعيوه ديال الخير. شكرا لكم اخواتي.